مستحيل بالشوب، يعني احنا هون من الصبح وبدنا يعني احنا اليوم جنة، السنة جنة، يعني سلمونا كهرباء يعني بنضوي يعني ندير تلفزيون. جماعة تبرعوا فيها يعني، تبرعوا فيها وكثر خيرهم يعني الحمد لله. اول بكينا ما فيش من مرة يعني، زمان بكينا ما فيش، ولادتي عاشوا يعني من دون كهرباء، كنا نبدل من اشي لاشي يعني، نجيب ضواء وهذول على البطاريات، كنا ننام على العتمة يعني ما نسالش يعني. موجودين اولاد اثنين وبنت. قد ايه عمره؟ 4 سنين. 4 سنين. اسمه حسين هذا. يعني هسه بدنا مي باردة بنحط في البراد بنشرب يعني. بالنسبة لاكل زيادة، اكل بده يضل يعني بنحطه يعني. هذا هو خط مي ما فيش يعني، لا غير تا يروحوا يعبوا في التنوكه ويجيبوا يعني. يا ريت انهم زي ما بيساعدوا في الكهرباء يساعدوا في المي يعني. Thank you.